بنأتي بقى ب30 مثلث، أي 30 لوح بشري، أي إنسان بشري، أي مثلث بشري. خلف هذا اللوح يدينا هذا اللوح يشكل مثلث نواة الذرة، 3 في 10 ب30، ال3 مثلث والصفر نواة الذرة، ده لوح مثلث نواة الذرة. ادالك 10 ارتفاع في 5 في 3 عرض، وده مقياس وحسب تحديد النسب من الذرة حتى المجرة الكونية. نحن في الوسطية نلعب. عندما تضع هذا اللوح تعي ان بعده 30 متر مش مكعب طول، لانه سينتهي بظهر سعادتك علشان تعرف ان هي انت وانت هي وكل واحد، ولكن تقوى الله في الواحد. وهناك فرق بين الخالق والمخلوق. ابدأ من الظل بجواره وامامه وخلفه الظلال، ويعلو الظلال الى انتهى 70، ده مقياس اول. لبداية اللانهاية يا حاج عندك كام؟ واداك مقياس. فهذا اللوح يشكل لنا حاجز طود. ليه؟ لأن أنت ما جيتش وراه بمتر وقطعت علشان يديك 30 متر مكعب. لا، ده خلفه الطود ينتهي بالدائرة المغلقة اللي تنتهي بظهر ساعتها. هل لدى 30 اللي سنأتي بهم طرحة أولى لديهم القدرة على رد هذا اللوح 30 لوحة؟ ما احنا هناخد ايه؟ أذلة القوم، وبعد كده متوسط القوم، وبعد كده عظماء القوم. بس عظماء القوم مش هينزلوا، ده هيقفوا يشوفوا هذين الزوجين المتخلفين إلى أين هما ذاهبان. ولكن معي أين أنت ذاهب يا صاحب العلم المرتقي وعايز توقف الليلة في البليل؟ فتقوى الله في العلم ينير لك الطريق ويثبتك بالقول الثابت القائم على أحرف من خلال مسميات تتواكب على ما سميته من كاريزما ومعادلات نسبية رقمية زي تاريخ الميلاد وتاريخ الوفاة، لأنها تابعة لقانون الميكنة البشرية. ولكننا الآن في قانون الميكنة الكونية وما أنجبت، لأن آخر ما أنجبته البشر حتى يعبث بهذه الحركة الكونية ويحرفها علميا، ولكن هو غير قادر على أن يحرف في مسارها مقياس لواقع الرياح. وإني أعلم من الله ما أقول. هل أنت تعلم من الله ما تسمع؟ هذا يسمى الجديد، وإن لم يكن جديد فأكنك لم تسمع. واعلم أنك ولن تتخطى رقم 1 بعد أعظم آية الأحرف. يبقى أحرف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبعد كده رقم 1 بسم الله الرحمن الرحيم. فاهم؟ إيه الحكاية؟ رقم 1 فين وياء وإيه؟ فعلشان كده الألف ياء وألفية، واحد قابلة للزيادة إلى أنهما اثنان. الروح والنفس انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب، والروح قلنا 3، الذهاب والإياب زوجين، وما بينهما درجتك ولباسك ونوع كتابك ورميته خلفك، وقلت سباك كمل، جزماتي زي جزماتك. ما هو ده كتابك يا سيدي. ارتقي من زبال لوزير الصحة من خلال ما تتدبره في كما ذكرت من قبل، من خلال الآلة اللي انت ماسكها تحللك غاز المثال وانت ماشي اوتوماتيك. لو فكرت تلاقي طريقة بسيطة. طاقة ثابتة الإنسان زي ثبات الطاقة الآلة اللي هتتفاعل مع المادة يساوي حركة دائمة غاز مثال مادة، وتفرز ده لوحده وده لوحده. الكيفية بيبقى سهلة، وشرحت الآلة دي قبل كده. كيفية الالتقاء بأخوك الإنسان احتراما لإنسانيته وآدميته. ما اختصش هنا دين، ولكن اختص كل الديانات، لأنه يوم الدين وكل يغني على ليلاه. ولكن هنا ليلة واحدة تشكل نواة لبداية اللانهاية. ليلة نهار واحد يشكل بداية اللانهاية أنهار، ولكن الكيفية قائمة على ذات هذين الزوجين، أحرف وأرقام، مسميات
ومواقيت كونية وضعت دكة واحدة في برهة عين. فهذا اللوح اللي يشكل 30 سنوجد خلفه 30 لوح بشري. هذا لوح خشبي أمامه، لأننا عندما نتحلل كمادة مترققة وقودها الناس والحجارة سنلبس مما أحيانا الله، نعود لهذه المادة سائل. وابدأ باليوم اللي انت شغال فيها اهو بمادة لزجة. امال انت انجبت ايه؟ والنهر اللبن المختوم ثدي الام اللي بيتكاثر نهر الكوثر المختوم اهو ام 6 مليار و3 مليار انسان بيشتوا ماء لزج ويستني يشوف مش عارف ايه، وقاعد يعمل لي لبس في الحاجات وفي المحتاجات ويقول لي الذره في المجره ومش عارف ايه. يا أخي بس افهم إيه الحكاية وكيفية التكوين. تريك لأن هذا الكون خلق قبل أن يأتي آدم، ما نذكره الآن قبل أن يأتي آدم لأنه الميقات، والميقات سابق التكوين. يا أخي اعلم ما نقول، تقوى الله يا أخي. فعندما نأتي بهذا اللوح المحفوظ في آلة نواة العشار المجسدة في 8 ألواح، سنأتي منها بلوح واحد ونضعه في البحر أو النيل يشكل خلفه طود. حد يقف قدام القطار؟ أنت واقف قدام اللي أعظم من القطار طود، لأنك فلقته. عندما تأتي ب30 لوح بقى بشري، بما إنه هيتحلل كما ذكرنا ويعود مادة مما نتعامل به الآن بلاستيكية، لأنه من قطران وخشبية ونحاسية وذهبية وضوئية وحرارية، ما كل ده ملايكة يا سيدي مسخرة لسعادتك، بتروح وتيجي بها وما انتش عارف منها ولا واحد، ولا سبحت ولا واحد. حتى ملك البصيرة ما سبحتلوش. إذا بص ملك البصر أنت ما تعرفوش، هتشوف ملك البصيرة إزاي؟ ما احنا قلنا الجماعة عليهم الصلاة والسلام. هتشوف بقى يا سيدنا جبريل ازاي، وسيدنا محمد ازاي، وسيدنا ابراهيم ازاي، وكأنك ترى الله لأنك له خليفة هنا، وهناك فرق بين الخالق والمخلوق. رأينا فيك الله من خلال سماتك المهذبة. رقم 1 الأدب، بني عليه بعد ذلك العلم، وبعد ذلك وبعد ذلك لأن اعلم أن أولك الله وآخرك الله، هو الأول والآخر، وأنت في المنتصف حتى تعي المثلث كيفية استخدامه إزاي. إن لم ترى فهو يراك. اعلم لواقح الرياح اللي يسكنها عيون الله إن خانتنا أعيننا ومقاييسنا التي وصلنا إليها الآن. فهي تشكل لواقح رياح في لواقح رياح بلواقح رياح تحملها مجسمة. فتقوى الله في لواقح الرياح. هذا اللوح خلفه 30 لوح بشري. يبقى وجدنا لوح من الآلة خلفه طود مقياسه مثلث نواة الذرة 3 عرض في 10. على فكرة دي آلة قانون التشغيل اللي من خلالها سترى آلة 19 اللي بتعمل بنفخة الرياح. وبعد كده المستهلك هو المستهلك. يبقى الطاقة الثابتة الواحد زائد ثبات الطاقة المستهلك. عد ما شئت، ابدأ من الصفر انهي بالصفر في برق البصر. هذا ما يسمى مثلث، ونحن بنعد لك من خلال هذا اللوح معادلة مثلث، ولكن بالتوضيح والتفصيل عشان ما تقولش مش فاهم حاجة. يبقى هذا اللوح وضعناه في النهر أو النيل، شكل لنا خلفه طود. ما احنا مش شايفين الطود العظيم الصنم بتاع البحر، مش شايفين، ومش شايفين الآلة اللي بتدور فيه، والجزيرة الأولى فيها إيه والجزيرة الثانية فيها إيه، ودي سرعتها إيه ودي سرعتها إيه. ما هو داير كده وبعدين داير كده وبعدين ممكن يدور كده. الكيفية القائمة على ذات السائية هو ده الموضوع، لأنه قانون وواقع بمقاييس وآلات.
التي تتحدث عن نفسها من خلال مسمياتها آلة نواة العشار اللي منها لوح بنشرح فيه، وعليها بعد ذلك 19. هذه بتشتغل بالدفع الذاتي القائم على الماء، طاقة مقياس واحد اللي هو يجري في ما يسمى الحوض الآن، أي المجرى لهذا الواحد، الناجم عنه التليار لهذا الواحد، واستخراج بديل لهذا التليار من خلال نهر معلق يصل للتكثف السكاني اللي مانيش عارف اعمل فيه حاجه ولا مهيئ ليه بحاجه. نفس الشبح اللي صرفته اللي مش عارف اصرفه هو اللي بيتكاثر. ما هو لو كان عندك حرجيه الشبح ده كنت عرفت تلقف الشبح ده، ولكن عندما تحضر شيء لابد ان يكون معاك المضاد، والا ما نراه الان كارب الامم اولهم من وصل لهذه البخه بخه، وامال الباقي فين؟ ما هنا ينقصك قانون التشغيل اللي انا بوضع لك في آلته كيفيه تكامل القمر وينشق، لان هذا ما يسمى انشق القمر. اقتربت الساعه وانشق القمر. القمر بقى سعادتك الكوكب، خدت ميقات الساعه الاولى ادا في ايدك ومنتهى عند الله، يبقى ده هنا منشق اهو، دنيا واخره. بس انت هيكتمل هنا ولا هل هيقعد يطفي هذا الشق الى ان يصل للماده السوداء سرمدا؟ انا ما ارضاش انك تعديها سرمدا. ان رضيتها انت لنفسك، بما انك نفسي لابد ان تتوب يا نفسي، ولن تتوب الا من خلال مقاييس تراها في الافق المبين والات تعمل حتى يتسنى لك الايمان، لانه كما كان في نفس الانبياء يكمن في انفسنا. قال لا ولم تؤمن، قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. فحتى يطمئن قلبك من هذه المقاييس وضعنا لها آلات حركية حتى تخسي الضال وليس الدال. هناك فرق بين الضاد والدال بقانون الأحرف والأرقام بمقياس مثلث نواة الذرة، يجوب عبر لواقح الرياح اللي تكمن في نفس سعادتك. امال لما بتيجي تقول انا بس ترجمي، اقوم اترجمك من مثلث نواة الذرة لواقح الرياح حتى المجرة الكونية، من قبل والآن ومن بعد، ومرورا بما يكمن في نفس سعادتك، ومثلث لا يكمن في نفس سعادتك ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب. ترى نفسك في المرآة ولا تعي ما ينقصك من خلال الكاريزما، لأنها غير صادقة مع الله. علشان كده بصيت في المرآة سريع لكن توقف وهلا. فهذه الآلة المسماة بنواة العشار تعمل بالدافع الذاتي القائم على دافع المياه، من خلال أن وضع لنا لها دفعة أولى وباقي لها الماء إلى أن ماء وواحد الماء، وحسب تحديد النسب. هذا قانون يسمى قانون تشغيل. كيفية شرحه كما نشرح الآن من خلال المعادلة الجبروتية، احسبها زي ما تحسبها. فهو لوح يسمى مثلث نواة الذرة، وعرفنا ليه يسمى مثلث نواة الذرة، لأن به معادلات مثلثاتية. يعني المثلث عندنا به 11 وليست خلاف ذلك 11. الواحد 1 10 10 يبقى هناخد الدفعة الأولى عن طريق ما يسمى التكثف بقانون العفريت اللي مش عارفين نصرفه، يقوم ينجب الماء بتاعته، وبعد ذلك ألفية، وبعد ذلك مليونية، وبعد ذلك تليار، وبعد ذلك هليار، وبعد ذلك طار، مع مراعاة كل ما ذكرت 1 2 3 1 2 3 1 2 3 اللي هو بليار، تليار، هليار، طار. أعلم من الله أن هذه لغة أول مرة تسمعها، ولكنها مفهومة. عندما تدعي لا فهم اللي جنبك يضحك عليك على طول. ليه؟ لأنك
اللي مش فاهمه ده مقياس جديد. يبدأ بقى كأحرف وفي أرقام، له مسميات ولها أرقامها. فالقانون الكوني جمعنا من خلال الآلة المسماة بنواة العشار اللي تشكل لنا القمر، وعندما ينشق القمر يؤدي إلى حركة أي حراك، العداد هيشتغل تناقص في العمر. نفس الشيء بالديمومة إلى أن يأتي غيرك، لأنها هنا ينقصها العلم اللي أتينا نبحث عنه، وأول حاجة الأدب، وبناء عليها أنا دايما أعتذر من انفعال، بحاول أكون هادي علشان أقدر أوصل المعلومة بالشكل المجسم اللي تراه من خلال الوصف القائم على المعادلة النسبية الحركية. فيبقى وجدنا هنا اللوح، عرفنا إن اللوح لما ينزل كده اللي خلفه إيه؟ طود، ينتهي بالدائرة المغلقة بضغط الخلف. يبقى هنجيب 30 مثلث لهذا المثلث، لأنه 3 في 10 ب 30، ال3 مثلث والصفر نقطة الذرة يبقى 30. يبقى هذا يسمى لوح بمقدار مثلث. هذا المثلث سنأتي به بمن خلفه 30 مثلث بشر بهم خلف، لديهم القوة ويأكلون لهذا المقياس، حتى نعي مقدار هذا اللوح أي هذا المثلث كام. يبقى هنا وضعنا 30. عندما نضع أمامه 30 في منا من يأخذ مكان له، اللي يأخذ مكان جنب السد، واللي يأخذ مكان في المنتصف، واللي يأخذ مكان في الطرف، عشان لما يحس ان المركب خسع يقوم سايب نفسه مع الرياح ويقول لك انا جرفتني المياه، جرفني الشلال، اتشليت. ليه؟ اصله عارف ان ال30 مش هيسدوا. سنعززهم ب30 اي مثلث نواة الذرة اخر، بقوا 60 قائمين على وكنتم أزواجا 3 لن ولا يسدوا. سنعززهم بمثلث آخر 30 يساوي 90 مثلث، مقابل مثلث واحد استخرجناه من آلة تسمى نواة العشار، عندما يمكن لها في الأرض كيفما شئنا لأنه قانون. بعد ذلك آلة 19 تسمى وعليها 19. هذه نواة العشار بعد أن تعي كيفية تشغيلها من خلال التوضيح الممل، بعد ذلك نجوب من خلال هذا اللسان إلى الودان ونعلمك بكيفية تشغيل آلة 19 بقانون وعليها 19، كيفية تشغيلها من خلال قانون التشغيل اللي مقياسه قانون الأحرف والأرقام، حتى نعي كيف ومتى وبكذا. فهذه الآلة عندما عززناها ب90 أول ما أنجبت هذه الذرة ابن 9 بعد أن اكتملت 10 كاملة أنجبت ابن 9 حتى يحملها، يبقى هنا ادينا 90 الذرة الصفر التي أنجبت هذه 9 التي تقف الآن خلف هذا المثلث الخشبي، وهو بالماء خلفه طود بمقياس مثلث نواة الذرة أي 3 أمتار عرض يأخذ من مجرى النهر و10 ارتفاع، وفي الحجر مثلهن. هنا نرى قمر يضوء. أرأيت هذا القمر في الماء يدور من قبل، لأنها دائرة مغلقة ريش بشكل ألواح. دفع المياه يؤدي إلى حركته كما الحركة الكونية. ما عملوها لنا الدول كده، ما فكرناش احنا نقلبها كده، اصل ما يقلبهاش كده الا قانون حتى يعي كيفية استخراج الطاقة بالشكل اللي يوضح من خلال القانون. يبقى هنا وجدنا 90 مثلث بشري خلف هذا المثلث الخشبي المجسم من آلة نواة العشار، لهم ولأد هذا الرقم مع مراعاة تحديد النسب قابل على رد هذا الطود
المجسم في مثلث نواة الذرة لوح خشبي عرضه 3 أمتار وارتفاعه عرضه 3 وارتفاعه 10 30. ومن الجسر مثلهن ترى ريشة هنا بتجوب في المياه وريشة عجز المياه، يؤدي إلى إنجاب مثلث يسمى دوامة دائمة ودائبة قائم عليها الزوجين، دائمة لدوام الحركة ودائبة لأنها متجددة الحركة من مادة نفسها مقياس الترتق أي الترتق القائم عليها ما ذكرنا من مقاييس. مادة المياه المترتقة بمقياس الوهن وتراها أعظم الملائكة اللي خلق منها كل شيء حي. خلق الدود حتى يكون منبئ ورسول. أنبأنا بأنه دود من خلال الاسم ورسالته يترك لنا الحرير. أنت أتيت يا أخي وأنت يا أختي أتيت، يبقى أتى وأتيت، أتيتما حتى تبلغ رسالة. من أرسلكم؟ من أرسلكم؟ أرسلكم الله. وبما ستنبئون بأنك خير تنجبي خير رئيس للجمهورية وخير وجهة، وأنت أب تشكل لها التاريخ الأمين عليه اللي تتقى الله فيها. وخلي بالك اركن الدنيا شوية الفاصوليا وحدد لها قواعدها القانونية، سترى فيها تقوى الله، ولكنك أنت آخر من تعي الكيفية القائمة على ذات الفاصوليا. ما بقول له سر نجاح أبوك في الفلسفة دي، قال له يمكن الفاصوليا. فقانون الميكنة الكونية أرانا ريشة بالمصطلحات الفنية، لوح بالشكل العلمي، مثلث بالشكل القانوني الفاتح بمقياس ظل يدكر نهر تجري به الأنهار. حينئذ نعي آلة 19. يبقى هنعتبر أن هذه الآلة تعمل بقانون المثلث من خلال ما شرحناه دون اعتبار، لأن قد كان جسدت لك المقاييس ولوح واحد منها كان لنا مقياس، فأنت الآلة كاملة ولا ترى منها شيء. فاسمح لي أن أزعل منك وأقول لك يا أخي تقوى الله، ترى إن في الوهن أعظم الأشياء لأنه مقياس. واذكر في الكتاب النبوي أي السنن النبوية من تواضع لله رفعه، إلى أن الدرك مقياس للعروج، والدرك منه مصطلح الدرك، والعروج يا صاحب الدرك. هنا صاحب الدرك، هناك صاحب الدرك. هنا ارتقينا درج دون أن نعي أنه درك، وكلما ارتقيت إلى أعلى كلما اقتربت إلى أسفل، وكلما ارتقيت إلى أسفل تأكد أن الهبوط اللي يشكل لك أسفل هو مقياس الرقي، ووضع لنا السجدة مقياس من خلال قانون الأحرف والأرقام. بمثلث نواة الذرة يجوب لواقح الرياح حتى يجمع لك هذه السجدة مقياس. نواة اللانهاية سجود قائم على تقوى أي إتقان ما يقال ويقنن بأحرف وأرقام. أحرف مسميات تتواكب مع نوع الشيء، ومعادلات تعمل بها الآلة حتى من يأتي بعدها يقرأ ما عليها يكون قادر على تشغيلها. مش نحط مفتاحها في جيبي، عيب، ده للكل للجميع كافة. فعندما تكون خليفة لرب العرش العظيم كن خير خليفة كأنك هو، وعي أن هناك فرق بين الخالق والمخلوق، واعلم أنه زينك في أعظم حلي. لا تستهين بقدرك يا أخي العظيم من فضل الله عليك ولا تدري.
رأيت آلة نواة العشار من خلال لوح، ووضعنا له مقاييس كمثلث قائم خلفه طول عظيم بمقياس وضعناه نحن من خلال علمنا ما وضعه الله لنا يشكل قرآن منه نقرأ هذه الميكنة الكونية مقياس، حتى نجسد لك ما تسمعه آلات تعمل بالدفع الذاتي. تقول لي مش عارف ايه. فلما جيت أعلمك مفيش مطمع في كرسي، عندما أتيك يا صاحب الكرسي أعلم إني حابب الكل يحبك في الله، لأنك امتلكت ما ينقذهم من ذرة في نواة أي نهر الجهل المضجع. ستؤدي لك ببزنس مادي، وفي نفس الوقت ارتقاء كرسي. بدل ما انا مستني امشي امتى ومش عايز امشي، لا طب ما انا لو جبت جديد هترقى وغيري يمسك مكاني وننطر بعض ببعض لما نوصل مجلس الشيوخ اللي شاف ده بدايه اللانهايه. يعني ده اللي صحي الفاء، هو ده اللي بنشتغل معاه. عايزين ناس تكون بينها وبين الله برق البصر الوهلة، ووهلته 10 سنوات أو 15 عاما يجسد فيها أعمار لها بداية مؤدية إلى اللانهاية، اللي يسمم معاشات لهم رسالة في المثلث بداية اللانهاية. إن كانت الدنيا بترتك فالمثلث هو لك أهل وخير أهل يريك كيف الطريق وكيفية استخدام قانون التشغيل حتى نتمكن من تشغيل المحرك الكوني اللي نحن فيه ومعطل عن عمد، وسنحاسب على هذه العطل أي على هذه العشار المعطلة. سنحاسب. فعندما أقول لك قانون تعي ما تسمع، لأن يليه معادلته لا تتذمر، لأن جاي لك بزوجين، ترقية وبزنس. بيبدأ من 11 مع مراعاة وضع الديمومة، تنجب على طول حركة دائمة ياخدها الخلفاء الراشدين بهذا العلم اللي يتمكنوا من الإدارة. أمال ليه أنا دايما أختلف مع رجال الأعمال؟ لأنه يريد أن يعي ما لا يقدر ولا يقوى على أن يعي ويصر على إعاء، وأقول له أنت بفلوسك بفيلمك بكل حرف واحد أنا آسف أشتريه بمن عليه. فهل أنت معك هذا الثمن اللي هتشتري به ديمومة؟ أعلم من الله أنك أخذتها خطفة واحدة، ولكنك اعلم من خلال القانون وضع الديمومة أن عندما يغرسها الله، عندما تأخذها ينبت بغيره، عندما يأخذها ينبت بغيره، ولن ينقص من ملكه إذا أنا نزلت المخيط في البحر ما يطلع نهائي، بل يتكاثر مع علق بهذه الإبرة بداية اللانهاية تكاثر. ولكن أين أنت من قانون تشغيل هذه المادة القائمة على هذه المواد العظيمة المجسمة في شكل خير ملائكة، مياه ورياح ومأكل ومشرب ومنيم. فده يا سيدي الفاضل قانون كوني يعلمك بما هو جديد ويريح الأمة ويرتقق
كرسي على كرسي على كرسي على كرسيه، وتنهي بأعظم كرسي لا تفارقه. بدأت بوكيل وزارة، من خلال الفكرة بقيت وزير، جات لك الفكرة بقيت أعلى، بعد كده رئيس وزارة، بعد كده رئيس جمهورية، لأنه عن علم ومقياس لا يضل ولا يضل سيرضى عنه الجميع، أولهم رئيس الجمهورية اللي هيستخلفه أفضل منه عندما يعي هذا المقياس سيعطي له هذا الكرسي عن طيب خاطر، وينتقل إلى مجلس الشيوخ اللي عطاؤه أعظم من هذا وذاك. العلم والخبرة والحنكة. مجلس الشيوخ يعوا كيفية إدارة هذا القانون بأوهن ما يقال مما قيل، ولكن لا يعوا كيفية الدفعة الذاتية من خلال الشركة حتى تؤتي بثمارها. فنحن نعلمك بأننا نعمل ونعمل عمل بداية اللانهاية أعمال مع مراعاة ثبات هذا العمل. تغادر كرسي تلاقي أعظم منه أعظم منه أعظم منه أعظم منه. تخيل تغادر كرسي رئاسة الجمهورية تجد أعظم منه في مجلس الشيوخ عندما ترى في الأفق المبين ما تقوله وقائم على معادلات نسبية تراها. من خلال ما رأيته تكون قادرة على التوصيف مع مراعاة ثبات المعادلة حتى نعي رقمها الدال على اسمه. يبقى أنت زعلان ليه؟ أنت زعلان ليه؟ ما هو تحت الترابيزة ما عدناش أكتر من 4 ووقف بيضربوا بعض. طب 5 بقى نواتي المناسك و6 أول الأزواج، يعني هنا لسه بنلعب تحت ما اتخلقناش لسه. ما هو طالما ما وصلناش 10 تكامل نواتي المنظومة الرقمية يبقى ما اتخلقناش، ما وصلناش للخلق. 11 بقى فين الفلك اللي يعي هذا الخلق العظيم اللي يكمن في 10 أرقام وأعطانا مقياس الألف في الأحرف ألفية بها 1000. أين الواحد بتاع الألف أي التابع للألف، وأين الواحد المئوي، وأين واحد العشار، وأين واحد الألفية، وأين واحد 100,001. أي وجاي تتفلسف وتقول لي عندك القدرة. أيوة عندي القدرة والخضرة وأعطاني رب الخضرة. القدرة على ما أقول من خلال ما ترجم من خلال آلات تراها بأم العين تريد أن تقتنصها وتأتي بخلفائك الغير راشدين حتى تقتنص هذه الآلة، تصطدم بما يسمى قانون يبتلعك ويبتلع دبابيرك. واحذر إنك لعبت في وادي الدبابير، واعلم إن دي أقل وادي في عالم الضبابير. خلي بالك لا تلسعك يا حبيبي، لأن بينك وبينها حجة. برقة عين. أين ذهبت؟ كنت وكنت وكنت. أين ذهب سلطانية؟ يا أخي ما تخلي بالك من السلطانية، خلي بالك من من السلطانية. أنا جاي أقول لك هتترقى وهتبزنس. أنت عامل عبيط ليه لما بقيت عبيط وبيضحكوا عليك الدول الأوروبية؟ أنت وصلت لدرجة إن يجيك مترجم يترجم لك العربي عربي يريك أن الواحد واحد في وحدانيته كواحد جنيه، ولكن مصطلحاته العلمية التي عنها شيء جاء ليوعيك ويريك إياه علمه القانوني القائم على اختراعات وابتكارات. يقول لك عديتني الواحد ده زي ده مقياس كل واحد. لأن تصل 9 مليار واحد و11,000 باشا على دماغي قبل الميلاد. الآن اوعى وشك. تقوى الله في الوش، في الوجه، وجهة الله يوم الزينة. ألفية مرفوعة وبها زينتها الكواكب، ووجد لنا معارجها الشمس
والقمر، وهنا الأرض الحجرة التي أنجبت، هذا غف الله ونور الله لا يطفأ أبدا، وضع للأنام بداية اللانهاية مباركة. نور الله لا يطفأ، يريدون أن يطفئوا نور الله والله متم الأمور. عايز توقف الشمس ازاي؟ ده يا جدع يا جدع، تقوى الله يا جدع. انت عارف انت فين؟ انت ما عدتش خيالك ذلة وتحكم على كون عمد ممدد له بداية مؤدية إلى اللانهاية وانت في وسطيتها، واداك ال70 دي بداية السبعينات، وأنا بهون عليك أقول لك 7 و7، ده سبعينات، حتى لا تمل ولا تكل ولا تفل. بس بقى عندك مقياس يشكل لك معراج لآلاف السبعينات، لتريارات السبعينات والثمانينات والتسعينات، ما كلها أرقام عظيمة، لكن أنت علمت علمها، علمت أن رقم واحد في ذات الوعي، لكن له علم لا تعني علم الشيء. الحرف ألف، وعدت أنه ألف أحرف متشبكة لاستخدامه لتكوين الجملة، ولكن علمت علوم هذا الألف أنه ألفية، أعطتك الذات والمتشابهات، وبناء عليهما قائم حركة الآلة المسمى بنواة الإشارة و19. هذه تعمل بالدفع ذات الماء، تنجب باقي الماء لأنها الواحد اللي سينجب الماء بتوعه وينضح من حوضه مش من حوض أمك عم هلال. وسيأتي آلة نواة الإشارة اللي بلقحة رياح تجوب، ونرتقي آرائك قائمة على مصداقية وأخوية في الله ابتغاء مرضات الله، حتى فعندما يأتيك المقياس لا تتمرد، عندما تتمرد فيزيدك الله مرضا. عندما ترى منه الخير وفيه الخير وبه الخير يكون النواة لما طلبت، وتأكد أنه ليس ببخيل، ده معطاء لساكن لواقع الرياح اللي لا نعلم عن خلقها شيء الآن. فتقوى الله في المقياس. عرفت يا عم أنا زعلان منك ليه؟ فيا عم ما تزعلش مني، أنا آسف إن كان كلامي بيزعلكم، ولكن فرض علي قوله حتى للواقع الرياح، علها أن تسجل ما أقول كما أعلم من الله أنها تسجل ما أقول وتحفظ ما أقول لمن ينقب عنه. انعمت أبصارنا وقلوبنا. علمنا كده قالت نواة العشاء ولا لسه؟ شرحت أنا نواة العشاء 10، الواحد هذا النيل، والذرة القمر، نصفها في المياه الجارية والنصف الآخر في الضحلة أي في الجسر. وجدها لك ذاتية دون أن تفعل آلة. أي مكان عمه بتاع الري اللي بيجي يروي الماكينة بترى أن له حجر كده يشكل كرف في المصرف يؤدي إلى احتضان المياه، مما يؤدي لتفاعل هذه المياه
تجري في هذا الحجر، مما تؤدي لدوران المياه عكس التيار، مما يؤدي لإنجاب مثلث دوامة تدور. هذه آلة كيفية جمعها والتفاعل معها دي تسمى آلة النواة الإعشار التي أنجبت نهر معلق ماء وكهرباء. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا رسول ما فيش